أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. سبحان الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. سبحان الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها. سبحان الله. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سبحان الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش. سبحان الله. من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم سبحان الله. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. سبحان الله. سبحان الله. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. سبحان الله. صدق الله العظيم. جزاك الله.